أغرب القبائل بالعالم ممكن تلاقيهم في إثيوبيا، دولة عجيبة عاصمتها أديس أبابا، الدولة الأفريقية الوحيدة اللي عمرها ما استعمرت. هي ولايبيريا، مع أنه الإيطاليين حاولوا كثير على إثيوبيا. في هاي الأرض العجيبة بعيش فيها أكثر من 180 قبيلة من أغرب القبائل في العالم. Yeah, so Mursi tribe are like happy people or like mad because I feel he's a little bit not happy. Welcome to the Mursi tribe. عاداتهم وتقاليدهم مش موجودة بأي دولة بالعالم. إثيوبيا هذا العالم عجيب ما بينتهي عند العاصمة، عشان هيك كان لازم ناخد طيارة ساعتين إلى مدينة جينكا وين موجود وادي الأم. قبائل المرسي. هاي اثيوبيا، هاي العاصمة احنا وصلنا. أديس أبابا معناها نيو فلاورز، العاصمة هيك اسمها تخيلوا، يعني الوردة الجديدة. عندهم عادات وتقاليد غريب، أكلهم كثير صحي بسبب عادات الصوم عندهم، واللي هو الصوم عن اللحوم، عشان هيك كل هذا الصحن خضرة. عند بعضهم اللي ديانتهم مسيحية. رايحين على جينكا في وسط القرى هسه، رايحين نشوف القبائل. نطلع بطيارة صغيرة تقريبا ساعة بالطيارة. اوكي احنا وصلنا على جينكا، طبعا هذا اصغر مطار في العالم، هي الفكرة كيف اجى. وهسه رح نكتشف اكثر من 180 قبيلة بالهون، ولكن احنا مبين عند قبيلة عادية. رح نكتشف اغرب القبائل في العالم. هاي المنطقة منطقة القبائل في العالم رح نسميها، الخريطة كلها. سلام عليكم. باباي احلى اشي يعني وين ما تروح مهما كانت القرى منعزلة، القهوة الزاكية هذا ما بتلاقيه في اي مكان بالعالم، فقط في اثيوبيا. واو. alright so احنا وصلنا على الماركت. هذا اول مكان راح نبدأ فيه، لانه هذا الماركت اللي بيجمع الناس كلهم، بيجمع 3 قبائل مع بعض، بيجتمعوا يوم الخميس او السبت وبيجوا 3 قبائل وبيبيعوا وبيشتروا لبعض، يعني زي بيوزعوا الموارد اللي عندهم. هم كل قبيلة معروفة بإيش، يعني هاي المنطقة بس لحالها فيها 16 قبيلة. اثيوبيا كاملة 180 قبيلة. راح تشوفوا اشياء غريبة عمركم ما شفتوها بحياتكم ابدا. احنا مش جايين هون عشان الماركت، راح تشوف شيء اغرب من هيك بكثير، بس استنوا شوي. And this is the coffee shell. نايس، طلع كيف جبل هيك من القشر تبع القهوة. Normally they serve the coffee. خلاص. سو اي بنت راح تلاقوا شعرها زي هيك المبوز هيك معناتها متزوجة. كيف انت لما تلبس مثلا خاتم عشان تبين انك متزوج، هون لا، هون بيعملوا هير ستايل معين زي هذا شايفين الاحمر عشان تعرف مين المتزوج ومين لا. This is not married, this is married, right؟ من الهير ستايل بتعرفه. في زي كافيه مجتمعين فيه كل القبائل، هون كافيه قاعدين مع بعض. هذا المشروب بحطوه هون، شايفين؟ مشروب غريب جدا بيشربوه. وراح نبدأ بقبيلة اسمها المرسي، وهي تابعة لقبائل السورما. هاي قبائل المرسي اللي رايحين نشوفهم يا اخوان، معروفين بالقرص هذا اللي بنحط بداخل شفايفهم، القرص هذا العجيب. Finally. Where we arrive? Mursi village. مرسي؟ Yeah, Maragge. اوكي احنا وصلنا عند القبائل، هاي القرية تبعتهم، واليوم راح ننام الليلة هون. قبائل المرسي هم بتحسهم هيك زي قبائل المساي، ولكن هم عندهم شغلة يتميزهم واللي هي القرص. هذا القرص راح تعرفوا عنه أكثر. شفايفهم هدول هيك زوجاتهم بطريقة عجيبة، ما شفت بحياتي إشي زي هيك أنا. We're gonna live without internet, without electricity. There are nothing. All of them are photogenic with a dark color. And Dark color.
Yeah. بس هذول مختلفين، يعني عاداتهم تقاليدهم أكلهم مختلفين عن أي قبائل قبلناهم من قبل. كيف عاملينها صغيرة عشان ما تقدر تدخل بسرعة وتهجم عليهم. هيك حياتهم أكثر من 12,000 عايشين هون بالقبيلة. حطت قرص صغير، هم بحطوا القرص هاد وهي عمرها 13 ل 15 بيثقبوا ثقب صغير لعلامات الجمال، يعني كيف عشان بعد سنين أو أقل من سنة in this one year it's become bigger, right? Yes. يعني كيف بتايلاند لما صورنا بتايلاند كيف الرقبة كيف تكبر، بحطوا قرص عليه على رقبتهم هناك في تايلاند، هون بحطوا على شفايفهم. هاي العلامات الجمال. It shrink back. You understand? اوكي. When they are getting old, it shrink back. اول زمان كانت ضروري هيك، ثقافتهم ممنوع، يعني كل بنت لازم لزوجها لازم تعمل زي هيك، بس هسه حاليا صار اختياري لانه صار في ناس تتكلم عن الموضوع هاي انها ثقافه هي بتاذي البنت. لما تشيل القرص هي ما بتقدر يعني تحطه طول اليوم، في القرص بتشيله طلع كيف شفايفها هيك بيصيروا نازلين لتحت. اول اشي بثقبوه ثقب صغير، كيف تثقب الاذن؟ ثقب صغير في البدايه بيكون بألمها، بعدين بتصير تبطل تحس فيه. ولعنا النار هناك وهسه راح ننام جنبهم. احنا اليوم قاعدين سهرة هيك في آخر الليل. They are the biggest tribe here or they're like there's more bigger? There are more bigger. Yeah. هم عددهم صغير مقارنة بالقبائل الثانية. So here in Mursi tribe is allowed to marry with another tribe? They do intermarry, but it's not common. When the woman have a plate, she's more beautiful. Okay. Yeah, so it's a sign of beautification. How big they can put the plate? Like it's very big, right? Yeah, it's getting bigger and bigger. So she's the one who decide. So the more bigger she have, the more beautiful she become. هو حكى إنه خلاص هاي العادات راح يوقفوها. Yeah. So Mursi tribe are like happy people or like mad, because I feel he's a little bit not happy. No, No, because he's been walking all around and he doesn't eat human, right? No, come on. Not that tribe. No. They are very friendly. Chakta. بعرفش كيف يبتسم. Chakta hey. You know, they don't simply smile. They have a very serious face, a warrior face. By the way, these people are polygamy. They can marry more than one wife. Commonly they have 2 wives because having more is expensive. حاليا رح ننام هون ونشوفكم بكره الصبح. الصحن بتحطه على شفايفها. اول ما تصحى بيجي برحبوا فيك اهل القرية كاملين هون. طب ايش نشاطاتهم؟ احنا قاعدين عند عيلة، فهاي العيلة اليوم استقبلتنا، هسه راح نتعرف عليهم اكثر. ليش بيعملوا زي هيك؟ ليش؟ هم مشهورين انه ايش نشاطاتهم؟ تربية العجول، يعني البقر والماشية عندهم، حتى الصبح عندهم اول شيء بيعملوه بيشربوا الدم. تذكروا لما بالمساي صورنا وهم بيشربوا كيف بياخذوا الدم من البقرة؟ بيعملوا السيريال، قاعدين بيطحنوه. حطت الصحن هسه قدامنا وبتقدر تحكي وهي حاطة الصحن يعني. فهاي بحطوها في المناسبات، صارت تحطها فقط لما بدها تعمل أكل لزوجها، لما تيجي بدها ترقص، ولما يكون مناسب رايحين يزوروا عائلة ثانية. صحون صار عائلة الصحون هاي. هسه فطورهم ايش؟ دم. هسه راح يطلعوا الدم من البقر ويشربوه. بقول لك كمان انه الخرافات هاي ليش بحطوا القرص. زمان كان في ملك يتزوج كل وحده في القريه، فكانوا يحطوا الصحن عشان شفايفهم، عشان ايش؟ يبعدوا الانتباه. فهسه صار ايش؟ نوع من انواع الجمال، رمز. تغير الوضع. قبائل المرسي. بس الحلقه الجايه راح تكون اغرب بكثير، استنوا شوي. تمام؟ ما انتهت السلسله لسه. شيء غريب وعجيب. قبائل المرسي السورمو. لا تنسونا باللايك.